يا براءة، يا براءة، والله لقد كاد قلبي أن ينخلع، والله لقد عجز لساني عن الحديث. وقد يتساءل الناس: ما الذي يبكيك؟ كلكم تعرفون قصة هذه البراءة. أسأل الله أن يكتب لها الشفاء، لأنها تحفظ كتاب الله كاملا. أسأل الله أن يشفيها. وقد دخلت معنا على البرنامج، والله يعلم والله يشهد بأنني لأول مرة في حياتي أبكي من قلبي، والله يشهد على ذلك، لأننا نتحدث في الرضا بقضاء الله تعالى وقدره، وهذا هو قضاء الله، وهذه هي إرادة الله، فلا راد لحكمه ولا معقب لقضائه. اصبري على أمر الله يا براءة. أسأل الله أن يشفيك وأن يشفي كل مريض مسلم بحق لا إله إلا الله. هذه براءة يا أحبائي، طفلة صغيرة مثلكم تحفظ كتاب الله تبارك وتعالى كاملا، وقد ابتلاها الله تبارك وتعالى بمرض. ادعوا لها أن يشفيها الله تبارك وتعالى، وأن يشفي الله كل مريض مسلم.